اللي كتقول لك انا بناتي خليهم يفيقوا حتى 12 حتى الوحدة على خاطرهم وبارك عليهم غير حفاظتهم وقرايتهم. ما قلناش العكس، القراية شي حاجة مهمة ولا غبار عليها، ولكن اختي تشقى والتاويل وتعلميهم الحداقه والنقا من صغرهم غيعاونهم في حياتهم هما الاولين قبل ما يعاونوك نتيا. شحال من وحده كنلقاوها دابا عندها 24 عام، 27 عام، 25 عام، ما تعرف تعمر حتى اتاي. كاينه ولا ما كايناش؟ كاين بزاف ديال البنات بحال هكا. علاش؟ حيت من صغرهم ما ولفوش هادشي. تبارك الله البنيات ما شاء الله عليهم، الله يحفظهم الوالدين والله يحفظهم من كل شر. شوفوا معايا l'aspirateur كتجمع الزربيه، كتجفف بلاصتها، كلشي بيتهم كيتكلفوا به هما. كتحسسهم الام ديالهم بالمسؤولية من صغرهم، باش هكا منين يكبروا ما يجيهمش هادشي صعيب. وهاد القضية والله العظيم اللي عند البنيات بالخصوص، راه حتى الوليدات حتى هما خاصكم تعلموهم يجمعوا فراشهم ويعتمدوا على راسهم، ماشي حيت ولد صافي لا غير خلي انا نجمع ليه، لان داك الولد يقدر يقرا برا المغرب، يقدر شي ظرف من الظروف، راه حتى حد ما دايم لحد. تقدري نتيا الله يحفظ.